قلتوا ايه بقى؟ ده احنا استنينا لما الفرح خلص اهو جينا لكم عشان يبقى الفرح فرحين. قلت ايه بس الكل يا شرشان؟ لاحظ انها ما خدتش اي وقت في التفكير. تفكير يا راجل يا ممل انت، بتسكت يا لطفي؟ سيب الولاد يتكلموا مع بعض. ننزل بكره نجيب الشبكه اللي انت عايزها لهم. ايوه بس خلي بالك انا لسه مخلصش الكليه. يا حبيبتي كليتك دي تخلصيها وانت في بيت جوزك. ماشي يا عمي، يعني انا موافقه نجيب الدبل وكده ونقرا الفاتحه، لكن بقى الفرح وكتب الكتاب ده بعد ما اخلص. خلاصي وانت باقي لك قد ايه في كليه اللي بتاع الاجزخانات دي؟ باقي لك قد ايه؟ سنه غير اللي انا فيها دي. غير اللي انت فيها كمان؟ ده يكون بقى ليه وده يطلع على المعاش. يا شرشاد كفايه انها وافقت على الخطوبه. خلاص يا بابا اللي انت شايفه، انا اعمل اي حاجه ترضيك. انا المهم عندي رضاك انت يا بنتي. الله الله، انا كده بقى هبدا اغير من عمي لطفي على امي. خلاص يبقى بكره ننزل الصاغه نفتح ايها محل عايزينه وتنقي اجدع شبكه انت عايزاها، ونقرا الفاتحه بقى ان انت تجوز عاصم ابنك للبنى بنت. يلا الفاتحه. بسم الله الرحمن الرحيم. بيت صغنن فوق جزيرة لوحدنا. اتفضلي على قالي كده، هتقومي يلا البسي بسرعة عشان نلحق الفرح قبل ما الناس تلاحظ غيابنا وتبقى فضيحة. طب تعالى نام في حضني شوية. ما تغيريه لأحسن وتنيميني ننة. انت عارف انك لو حاسس باللي في قلبي ما كنتش تقعد تهزر، اعدل القميص بتزرره غلط. وايه اللي في قلبك بقى ان شاء الله؟ انا الود ودي يا زيزو احطك جوه قلبي واقفل عليك كده وادفنك جوه. اسمع كلامك اصدقك اشوف امورك استعجب. كل اموري اتغيرت يا زيزو من يوم ما شفتك، ولسه هتغير كمان. قول لي انت بس نفسك اكون ايه وحكون. نفسي تكوني اباجوره. لا يا نن عين امك، هتخش عليا بالشويتين دول ما ياكلوش معايا. العلاقه اللي بينا انت عارفاها كويس واسمها معروف عند كل الناس. تصدق انك عايل رم مواطي؟ قوم امشي اطلع بره. لم لسانك عشان كده ممكن ازعل، وانا زعل قوي. ما انا كمان راميه نفسي عليك يا زيزو. هو في واحده طبيعيه تعمل اللي انا بعمله ده؟ ما هو ده اللي قلقني منك ومخوفني. بكحه وعينيك وسعه كده مش عامله حساب لحد، ولو دورنا بقى بدماغك دي هنلبس اسود في اي لحظه. يلا قومي البسي خلينا نلحق الفرح. بانو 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 على اصلكوا بانو بانو. يلا يا جسمه. يا ولاد خلوا بالكم من بعض. ايه الباشا ايه؟ بقول لك ايه، انا باخدك بس اقول لك اي كلام، ما نفضل قاعدين لغايه ما الفجر جدا وننزل نصلي مع بعض. ادي الولاد فرصه بقى ياخدوا على بعض. عرايس اقعد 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 يا حاج. بحبك. ابوك قاعد بره يسمعك. تحب اطلع في البلكونه دي واقول لشارع عبد العزيز كله اني بحبك؟ ده انا بقى وافقت على واحد مجنون وانا مش عارفه. اللي شافكم ما يتجننش يبقى ولا بيحس ولا بيفهم. ممكن اطلب منك طلب؟ وده انا بقى طلبات ودلع بنات ووجع دماغ من اولها. نعم بهزر. بص بقى يا ستي، دكتور الابنه دي تؤمر بس، وانا اقول تمام يا فندم. اوعى تخليني اندم على موافقتي عليك بالسرعه دي. مش عايزه اتمنى الزمن يرجع بيا تاني للحظه اللي المفروض كنت اقول لك فيها لا. انت عارفه اللحظه اللي انت قلتي فيها اه دي هي تاريخ ميلادي الحقيقي، هي تاريخ ميلاد عاصم اللي مسك النجوم بايديه. تفتكري بقى هسيب اليوم اللي فيه تقولي هتندم وانت معايا؟ ايوه بس انا مش ناسي ان احنا طول عمرنا مختلفين عن بعض في كل حاجه. اوكي بقى كفايه بقى خوف وتردد، والكيميا بتاعتك دي نسيها، عيش اللحظه. اصلا ما بقاش في وقت لا للتحليل ولا للتردد ولا لاي حاجه. خلينا نبدا صفحه جديده، واللي فات نرميه ورا ظهرنا احسن. انت اعملي كده براحتك، لكن انا بقى ما اقدرش انسى الايام اللي تمنيت فيها انك تقولي اه، عشان احافظ على حبي ليكي. حبك ليه؟
ولا انت مش ناوي تحبيني؟ ايوه اتفضل يا ريس. شاكرين. اخرب بيتي زمان الفرح اتلم. هنخش ازاي؟ ايه مالك مكلبشه فيا كده ليه يا حد؟ هو كلبش ليه واد في ايه؟ مالك حد ياخد باله مننا؟ الله يخرب بيتك. ما اللي ياخد واللي بيدينا حاجه يقطعها. يعني افرض يعني لمؤاخذه يعني حد من ابوك ولا صبيانه شافنا هنعمل ايه دلوقتي؟ ابويا مش فضيلي ولا فضيلك. ابويا عند عم لطفي بيجوز لبنى العاصم. ايه زيزو انت لسه بتفكر فيها؟ اسكتي. ناوي توصل لحد فين يا زيزو؟ انت اللي تلميني حبيبي. ايه الشياكه والحلاوه دي؟ واللي انت شايله في ايدك؟ جبت لك 4 كيلو بسبوسه كل كيلو واحد عشان خاطر. مش بقول لك؟ بتقولي ايه؟ ان انت حواليا في كل مكان، حتى وانت مش جنبي بحس انك حواليا. انا لسه بحبك وبحترمك يا زيزو. انت همك مين في الشارع ده؟ يعني خلاص خلاص. زيزو انت بالنسبة لي مش مجرد حل، انت الدنيا كلها، الدنيا اللي ما دخلتهاش ونفسي اعيشها، حتة مني ومن كل اللي فات.